السلام عليكم. غنشوفو في هذا الكور لا غولاسيون العلاقة ما بين la trigonométrie et les coordonnées. Vous savez, la relation entre la trigonométrie et les coordonnées. Quelles coordonnées? On a les coordonnées cartésiennes. كنقولوا لهم les coordonnées rectangulaires. شنو هما les coordonnées cartésiennes ou les coordonnées rectangulaires? هما les coordonnées x, y. D'accord? هادو هما les coordonnées cartésiennes ou la coordonnée rectangulaire. والعلاقة ديالهم مع التريغونومتري. كيف ما شفنا ان التريغونومتري كتخدم بجوج ديال الحوايج مهمين اللي هما اونغل اي ديستانس، وهاد اونغل اي ديستانس في لا توبوغرافي كيتسموا لي كوردوني بولير. داكور، كوردوني بولير يعني كيفاش نلقى ان بوين بارابور ان اوتر بوين en utilisant la distance horizontale et l'angle par rapport à une direction de référence. D'accord. اذا باش نبدا نخدم اولا باش ندير لا ترانسفورماسيون ديال لي كوردوني اولا نطبق لا ريلاسيون ما بين لا تريغونومتري يعني لي كوردوني بولير اون كوردوني ريكتانغولير اولا العكس، غنحتاج ان ريفيرونس اورتوغونال اللي هو هذا او اكس y. او اكس y. اذا باش نلقى لي كوردوني ديال لو بوين بي، باش نلقى الاكس بي والاي بي ديال لو بوين بي، سواء خصهم يكونوا عندي شحال كيساويو نكون عارفهم، الا ما كانوش عندي غنحتاج واحد لونغل اللي هي جي اللي هي الجيزمو بلس لا ديستانس اوريزونتال من لو بوين اللي كوني اللي هو في هاد الحاله هو او اللي الكوردوني ديالو 0 0. هاد لا ديستانس اوريزونتال من لو بوين او حتى ل بي بلس هاد لونغل جي اللي هو الجيزمو. بالنسبه لي ما عارفش الجيزمو هي لونغل كومبري اون ديريكسيون اللي في هاد الحاله لا ديريكسيون ديالنا او اي بي اي اون ديريكسيون دو ريفيرونس في هاد الحاله هي او y. صافي، لاكس او y بلس لاكس او بي كيصوبوا لينا واحد لونغل كتسمى الجيزمو. لو سونس دو روتاسيون ديال الجيزمو دائما كيكون من اليسار لليمين في اتجاه عقارب الساعه، هذا هو لو سونس دو روتاسيون ديال لونغل. داكوغ. اذا ملي كنحصل على لا ديستانس اوريزونتال، ملي كتكون عندي لا ديستانس اوريزونتال من ان بوين كونو، هاد لا ديستانس اوريزونتال بلس لونغل لونغل دوبوي لو نور، حيت لاكس ديال لي زيكاغ دائما كيشير لو نور، كنقدر نحسب الكوردوني اكس و y ديال لو بوين بي. كي كندير نقدر نحسب هاد لي كوردوني الاكس بي، ياك الاكس بي شنو كيساوي لا ديستانس اوريزونتال، هاد لا ديستانس اللي عندنا فوا سينوس ديال لونغل جي اللي هو الجيزمو، والاي بي داكوغ شنو كيساوي لا ديستانس اوريزونتال فوا الكوسينوس ديال لونغل جي. داكوغ، فوا الكوسينوس ديال لونغل جي اللي هو الجيزمون ديالنا. مزيان، هذه طريقه كيفاش كنلقى الاكس والاي. الاكس والاي الا عندي لا ديستانس اوريزونتال بلس الجيزمو. نفترض انا ما عندي الاكس والاي، عندي هادو الاكس والاي ديال لو بوين، وبغيت نعرف لونغل والجيزمو. داكوغ، بغيت نعرف لونغل الجيزمو و بلس لا ديستانس اوريزونتال، يعني بغيت نعرف لي كوردوني بولير، حيت لونغل اي ديستانس ديال ان بوين بارابور ان اوتر بوين، او لا لونغل اي جيزمو ديال ان بوين بي بارابور ا او كيتسماو لي كوردوني بولير. داكوغ، كيتسماو دي كوردوني بولير. اذا الا كان عندي لي كوردوني كارتيزيان اللي هما الاكس والاي وانا بغيت نعرف لي كوردوني بولير ديالي، فهنا كنستعمل هاد لي دو فورمول هادو. فباش نلقى لا ديستانس اوريزونتال كتساوي هي لا راسين ديال اكس بي او كاري بلس y بي او كاري. هادي هي لا ريلاسيون ديال التيوريم دو بيتاغورس، حنا كنخرجوا لا راسين. وباش نلقى لا طونجونت اولا باش نلقى الجيزمو، داكوغ، الجيزمون ديال تي شنو كيساوي الطونجونت ديال الجيزمون ديال من او حتى لبي هو اكس بي على y بي. بيان سور هنا الا بغيتي تلقى لونغل راه كدير ارك طونجونت ديالاش، كدير ارك طونجونت ديالاش، ارك طونجونت ديال
اكس بي على y بي. كديرها في كالكولاتريس، كنهضر على هذا، كنديرها في كالكولاتريس كدير ارك طونجونت ديال اكس بي على y بي باش تلقى الجيزمو لي لونغ اللي هي لونغ جي، باش تلقى هذاك الجيزمو. كي كدير طابي لارك طونجون ديال اكس بي على y بي، كتمشي كالكولاتريس راه كتكون واحد البوطونه مكتوبه فيها طونجونت تي ان موان زان. صافي غتكتب تي ان موان زان، كيتفتح لك القوس في لافيشور ديال كالكولاتريس وكدير اكس بي ديفيزي بار y بي، كدير تساوي غتعطيك القيمه ديال الجيزمو. داكوغ. اذا هذه هي لا غولاسيون ديال لا تريغونومتري افيك لا توبوغرافي، هو كيفاش دير لا ترانسفورماسيون ديال لي كوردوني كارتيزيان اون كوردوني بولار.